أعطي الكلمة الآن إلى الأستاذ إلياس العمري عضو الديوان السياسي لحزب الأصالة والمعاصرة، فليتفضل مشكورا. شكرا سيد الرئيس. مشكور بدوري المؤسسات المنظمة للإلقاء. يعني سابقا جئت لهذا اللقاء ليس يؤكد لكم موقف حزب الأصالة والمعاصرة من النسخة الثانية من حكومة بلدنا، سواء الكتيبة ديالها أو برنامجها أو الأداء ديالها. هذا موقف عبرت عليه الهيئات ديال الحزب، بيانات، تصريحات إلى غير ذلك. جيت صادقا وكنت أتمنى بأن تكون الجلسة الصباحية جلسة ديال العلماء ماشي العكس، لأن المحور في حد ذاته ما عندوش بعد وطني فقط، أو كيطرح إشكال وطني مرتبط باللحظة السياسية اللي كنعيشوها في المغرب. إشكالية علاقة الديمقراطية التمثيلية، وأقول التمثيلية وليست الشاركية، بالتكنوقراط هي إشكالية نظرية فكرية وسياسية في بلد. طبعا كسؤال وكتجربة مطبقة ارتبطت بلحظات سياسية في التجارب العالمية، ولكن كانت تخضع لقراءات ولتبريرات ذات عمق نظري مهم جدا، وليس أخذ تجارب مطبقة والقراءة ديالها في اللحظة التاريخية ديالها وتعميمها على مستوى تحولات اللي كتعرفها البشرية. إذا كانت الديمقراطية في الغرب وصلت اليوم إلى الجيل الرابع من الإصلاحات، فإن في البلدان اللي كتقلب على مسار ديمقراطي، يلا دخلنا كنفكروا في الجيل الأول من الإصلاحات الديمقراطية كما طرحت ما بعد الحرب العالمية الثانية. إذن ربما الحرام في تجارب معينة حلال في تجارب أخرى، لأن مستوى التراكم مختلف ما بين تجربة وتجربة. غنجيو لبلادنا، أنا ما غاديش نتناول هذا الموضوع من زاوية دستورية لأنني ماشي فقيه دستوري، ما غاديش نتناولها حتى من زاوية أكاديمية لأن كننتظر الجلسة الثانية باش نستمع للعلماء اش كيقولوا في هذا الموضوع، ولكن غنتناولها من زاوية سياسية محضة. كما عندنا حنا عندنا إشكال في المغرب، الإشكال اللي كنعيشو اليوم ماشي وليد اللحظة اليوم، وليد اللحظة ما قبل الاستقلال وما ترتب عنها، الصراع حول الشرعية اللي ما زالت مستمرة لأن ثقافتها ما زالت مستمرة، الضرورة ديالها ما زالت مستمرة، الحركة الوطنية. هذا أول إشكال طرحته الحركة الوطنية ما قبل الاستقلال وما بعد الاستقلال. من له الحق في تدبير مغرب ما بعد الاستقلال. هل الذين كانوا يهادنون الاستعمار أم الذين كانوا يشتغلون في الإدارات الاستعمارية أم الذين كانوا يشتغلون مع الاستعمار أو العكس؟
الذين كانوا يكافحون. كيفاش كان الصراع حول إسناد المسؤوليات للمغرب ما بعد الاستقلال؟ لمن أسندت المسؤوليات في المغرب ما بعد الاستقلال؟ كيفاش كان الصراع؟ الصراع ما كانش حول، الصراع كان حول بأنه هناك من فصائل الحركة الوطنية من المقاومة اعتبرت بأن تدبير مغرب ما بعد الاستعمار غادي يكون هاد الناس. ربما من الناحية السياسية أنا كسياسي كنقول من حقهم، لأن الذي يقاتل ويناضل كيضحي على أساس أن يدبر، ماشي يقاتل ويضحي وكذا ويجيب واحد آخر يعطيلو التدبير. هذا المشكل استمر وخذا بعد آخر في غياب وضوح الديمقراطية وفي غياب القناعة بالديمقراطية عند الفاعلين وعند هذه الشرعيات. إذا نقولوها بصراحة، علاش كيطرحوا قالها السيد القانون الذاكر على كيسميه الفاعل السياسي العميق أو النفوذ السياسي العميق. نقولوها بصراحة، كاين تداخل. المشكل ماشي عندنا واش الوزير الفلاني من حزب ولا ماشي من حزب، لا. المشكل اللي عندنا واش بصح انه هذاك الحزب اللي في الحكومه هو اللي جاب الفلوس. لان كاين مشكل. ملي كنذكروا على فاعل سياسي، على انسان، على وزير سياسي، التكنوقراطي، واش هو الذي لا يمارس السياسه او الذي ليس منتمي تنظيميا لهيئه سياسيه مشاركه؟ في البلدان الاخرى سيروا بالتجارب، خذوا امريكا اللاتينيه اللي عجبكم منها، خذوا حتى التجارب حتى ما بعد الشيوعيه في الاتحاد السوفيتي، لا خذوا حتى بعد التجارب الاوروبيه، خذوا امريكا. التجارب ديال امريكا اللاتينيه ماشي نصف الحكومه، في بعض الحالات في الديمقراطيه التمثيليه اكثر من نصف الحكومه، ما عندهم ادنى علاقه بهذاك الحزب اللي كذا. ولكن ما مطروحش هذا النقاش. علاش؟ لانه مقتنع هذاك السيد اللي جا بالبرنامج السياسي اللي طرحوه هذاك رئيس الحكومه، ومنخرط في تنفيذ هذاك البرنامج اللي هذاك الحزب اللي كيترأس الحكومه هو اللي غيتحاسب عليه. هو غير مرتبط تنظيميا بحزب، ولكن مقتنع بالفلسفه السياسيه وحتى ربما بالمرجعيه الفكريه للحزب القائد للحكومه. في المغرب عندنا مشكل، عندنا هذا المشكل، لان هذا المشكل جاء من عدم الوضوح. وعبروا عنه الاخوان بشكل واضح اللي ما غاديش نزيد فيه. اين يكتمل المشكل؟ اولا، انا شخصيا ماشي حزب الاثر والمعاصره ماشي كذا ولا لا. اولا المشكل يكتمل في غياب التراكم الديمقراطي كثقافه على مستوى المجتمع والدوله. احنا يلا قلنا بسم الله، احنا جينا من النفي الاخر، عدم الاعتراف بالاخر، البلد لنا وليس لاخرنا، انا اللي جبت، انا اللي كذا، الشرعيه ديالي تاريخيه كذا كذا كذا، الى قبول ثقافه التشارك معه، قبول الاخر. مازال ما قبلناش 100%، لان يلاه بدينا هذا الاخر يكون فاعل سياسي او غيره. هذا مشكل، هذا مشكل، وهذا ماشي مسؤوليه الاحزاب السياسيه بوحدها، مسؤوليه كبيره ديال النخب، مسؤوليه كبيره ديال النخب. ومع كامل الاسف في لحظات
النفي الآخر كانت النخب نشيطة تشتغل بطريقة رائعة في الفضاءات العمومية، ورغم أن كان هذا الفضاء العمومي ممنوع تشتغل فيه كانت تشتغل، وكان واحد ارتباط المغاربة بالنخب رائع. وخذوا سولوا دور النشر. أنا اشتغلت ناشر بداية الثمانينات وبداية التسعينات، وكنت قارئ لما ينشر. شوفوا ارتباط المغاربة بسوق الكتاب، بالسوق الثقافي بشكل عام، وارتباط الآن. كاين واحد المشكل حاصل استقالة النخب إنتاجا وامتدادا. يعني باش يعمروا الفضاءات العمومية، مع كامل الأسف كما كتعرفوا الطبيعة ما كتقبلش الفراغ، وهذه الفضاءات الآن عمروها نقاشات خارج عن السياقات اللي كنتناولوا. لأن عند الآخر اللي يعبروا عليه الإخوان كانوا كيتذكروا عليه كانوا نسمعوا يعني مثلا مع قسم العدالة والتنمية، هذا المشكل ما مطروحش له. تكنوقراطي سياسي مرجعيته الفكرية ما كايناش، ما فضياتش، وما غاديش يجاوب عليه، وما كيهموش، وما عمرو يهمو، وواضح مع راسو. حنا اللي ماشي واضحين، ما هو واضح، ما كيهموش عدو اليوم صديق غدا، هادشي كلشي ما كيهمو. مشروعه واضح كيمشي فيه، الله يعاون. شنو يكون واضح؟ هادشي بالنسبة له كاين ارتباط بمبادئ معينة، الالتزام بأمور معينة كافية باش تعطي ديك بطاقة المرور. بطاقة المرور ما محتاجاش هادشي اللي كيتذكر عليه السي عبد الله البقالي، وما كيشوفوا هادشي ديالو السي عبد الله غير كندوزو به الوقت. على أي بقات لي واحد جوج دقائق. أنا شخصيا الإجابة على هذه الإشكالية ديال حضور تكنوقراط ما ممكن تكون لا إجابة دستورية، لأن الدستور أي دستور في العالم محتاج النخب مقتنعة ولكن فاعلة وعندها امتداد يتفعلوا. ملي ما كتكونش عندك نخب مقتنعة وغير فاعلة وما عندهاش امتداد، لأنها محتاج الجواب الدستوري، الدستور واضح إلى غير ذلك. هادشي ما محتاج الحوار فقط ما بين الفاعلين السياسيين، لا، محتاج الحوار الفاعلين السياسيين مع النخب المغربية. كيف نجعل من هاد المتخصصين، التكنوقراط، هذه الكلمة ديال المتخصص والحاكم في نفس الوقت، كيف نجعلوا منه متخصص بحال السي خالد الناصري، متخصص كبير ولكن فاعل سياسي كبير. كيفاش غادي نجعلوا بحال السي صباحي بحال واحد العدد ديال الناس، كيفاش غنجعلوا من نخبنا باش في أي مرحلة غادي نعيشوها عند الفاعل السياسي ما يكونش عنده هذا المشكل. هذا المشكل اللي وقع في مصر، جماعة مصر كان هذا الناس ما كيتذكروش عليه، وغادي نختم هذه. كان هذا هو المشكل اللي كان عندهم مع الجيش. حركة الإخوان المسلمين وطورها كلها كانت هربت على براد مصر، وما خضعتش للتجنيد الإجباري. والدستور المصري كيفرض على أي واحد يتولى أي مهمة إلا ما كانش يعني دازت التجنيد ما ممكنش يتولي مهم. وقع مشكل كبير جدا ان النشطاء ديال حركه الاخوان المسلمين اللي عندهم الحق يتولاو
مسؤوليات كلهم ما عندهم أي دراية وأي علاقة بعالم الحكم. وهذوك اللي عندهم علاقة بعالم التدبير والحكم كبنكيين كمسؤولين ككذا كلهم ما عندهمش الحق بمقتضى. وكان نقاش طويل وعريض لمدة 8 شهور ما بين المؤسسة العسكرية ومؤسسة الرئاسة حول التعديل ديال هذا السماح. حتى هما بغاو يديروا واحد النوع لابينيستي السماح وكذا. وكانت النخب المصرية بما فيه الجيش والنخب المدنية الأخرى قالت أبدا فمصر وجودها واستمراريتها وارتباطها يعني بالدولة يعني بمصر، وأن ارتباط بالدفاع عن الوطن لا يمكن أن يتم إلا ارتباط مع الخدمة العسكرية. إذن ووقع هذا الشيء وبان اللي كان يشوف الآن. وشكرا جزيلا.